السلام عليكم احلى متابعين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ المهم نهار جديد يا احلى متابعات ديالي اللي كيتبعوني داخل المغرب وخارج المغرب. المهم درت هنايا البطبوط صغيور بغيت نعمرهم، وهنايا قرصتهم وبغيت نشارك معكم هذا الروتين اليومي ان شاء الله ديال الفطور ديال رمضان. وبصحة فطوركم، وشكرا لكم كاع على التعاليق ديالكم، وشكرا على الكومنتيرات ديالكم الزوينين. هنايا راه درت البطبوط قرصتو خليته شوية مده 10 دقائق حتى طلع شوية تخمر شوية. المهم كما شفتوها هو راه رطيطب ومنفوخ. الصراحة كنديرو هنايا شوية من فوق باش يلا يتحل ليا ملي تنبغي نخشي فيه الحشوه. هذا ما كان يا احلى متابعين. وهنايا راه ما بقى ليا والو، بقى ليا غير شي حبيبات، بقاو ليا 5 وغنطيبهم. والحشوه حتى هي راه وجدتها، بقى ليا غير هادو ان شاء الله نوجدهم. المهم هادو هما البطبوط ديالنا يا احلى متابعين دياولي. صراحة عجنت فيه شوية spécial ورطيطب كما شفتوها هو. غنحل لكم وحده باش تشوفوها على عينيكم. ها نتوما حتى العجينة هي هذيك، الصراحة جا زويون من الداخل ودغيا كيتحل باش يلاه تخشي فيه الحشوه ويكون مرطب ما يكونش قاصح. هذا ما كان. الصراحة كنبغي غير نشارك معكم كلشي يا احلى متابعات ديالي اللي كيتبعوني. وهنايا درت البصله وشوية د البورو وشوية د التحميره شوية د البزار وشوية د الكمون ويتشحروا هكايا، والفلفله الخضراء. هذا ما كان، والبصله الخضاريه هذيك. وصافي درت شي قطيره ديال الزيت البلدية درتهم هنايا كيتشحروا مزيان حتى يتشحروا ان شاء الله، ونخلي الحشوه ديالنا تتبرد شوية وعاد نعمر به هذاك البطبوط اللي شاركت معكم يا احلى متابعات ديالي والمتابعين. هذا ما كان. المهم شوية كل نهار الصراحة كنبدل هكايا. وهنا بعد ما بردت لي الحشوه هنايا كنعمر البطبوط الصغيور. صافي هذا ما كان، هادشي اللي بقى ليا باش نشارك معكم ان شاء الله داكشي اللي باقي اخر. تبارك الله عليك ناديه، ما شاء الله جاو زوينين. انا والنور كنشكرك ناديه. مرحبا بكم كاملين داخل المغرب وخارج المغرب. كما شفتوا ناديه هادشي صراحة تيجيو زوينين ورائعين ما شاء الله. مخيمرات صغار وكتعمرهم بهذيك العمارة، اما الكفتة اما الكبده. يا كنور تا نور تا هي نور ما شاء الله تا هي كتشكر ماماها كتقول لها تبارك الله عليك. السلام عليكم المشاهدين. اي ناديه كطيب لينا المخامر معمرين. شكرا ماما، وجد لينا ماما الفطور وحبا بكم كاملين. شكرا ماما بزاف بزاف. ما عليك ماما، كنبغيك ماما. بابا تبعي بغيك بابا، كنبغيك ماما، تندوجني يا ماما الفطور، تنجوج ماما الفطور. المهم المشاهدين كما شفتوا نور تبارك الله ما شاء الله، الله يحفظها والله يكبرها في طاعة الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. الصراحة شكرات ماماها بزاف وقالت لكم ماما كتوجد لينا الفطور. والله يخلي لنا الوليدات، وحتى نتوما الله يخلي لكم وليداتكم، واللي ما عندوش الذرية الصالحة الله يعطيه الذرية الصالحة يا ربي في هذا الشهر هذا المبارك. وكاع اللي محرومين من الذرية الصالحة الله يعطيهم الذرية الصالحة والله يسهل على كل واحد. المهم المشاهدين دابا كما شفتوا معايا ناديه كتوجد في هذا الشيء هذا، وانا نمشي نعمر اتاي ونوجدو، ونتمنى يعجبكم هذا الفيديو هذا المشاهدين. وبصحه فطوركم ومرحبا بكم كاملين داخل المغرب وخارج المغرب. ناديه راهي وجدات هذا الشيء هذا وقربت تسالي، دابا راه اتاي كيطلع. وهنايا هذا هو البطبوط، هو وجدته على حقه وطريقه، عمرت بديك الحشوه اللي شاركت معكم. وحقكم في الجنة احلى متابعين والمتابعات. هذا ما كان. المهم هذا هو البطبوط ديالي الصراحة صافي ساليت، ودابا الاذان قرب صافي غنوجد الطبلة، غنحط كلشي فوق الطبلة. وبسلام عليكم، ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.